خلاص يا نظير ماشي. مش عاوز الوقت يسرقني واتاخر على الكتيبه. هما يعني ما لقوش غيرك انت يبعتوك الجبهه عشان تحارب؟ هما يعني هيبعتوني لوحدي؟ انا واحد من الاف الضباط والجنود الموجودين في الجيش، وكلنا مؤمنين ان فلسطين لازم تتحرر. خلي بالك من نفسك حبيبي. اشوف وشكم بخير، واذكروني دايما في صلواتكم. صلوات القديسين. ربنا معاك. اللي بيحصل لنا ده ما يرضاش عنه، لا عرف ولا دين ولا اخلاق. ازاي نتحمل نشوف جنودنا بيموتوا بنفس السلاح اللي بنحارب بيه اعدائنا؟ لو سمحت لي يا جناب القائد. عايز تقول ايه يا نظير؟ عايز اقول مهمتنا الحقيقيه دلوقتي ان احنا نحافظ على جنودنا، الجنود اللي بيهددهم شبح الموت في كل لحظه، الجنود اللي بينفجر فيهم المدفع قبل ما يستخدموه. ايه اللي حصل؟ دي مش حرب يا جناب القائد، ده حكم الاعدام. ازاي ممكن نحارب من غير سلاح؟ ازاي؟ جرجس انت بخير، اصابه بسيطه وهتقوم منها بالسلامه. استحمل يا جرجس. هحاول يا نظير، بس وعدني اني لو عشت هتهدي لي اول قصيده هتكتبها بعد ما نرجع بلدنا. اوعدك ان اول قصيده هكتبها اعمل لك اهداء عليها. انت طيب قوي يا نظير. حسين! دم البريء سال واختلط والجاني غاب من الصورة. دم البريء سال واختلط والجاني غاب من الصورة. والظلم حنظلت وتبات قلوب محصورة. لكن الحقيقة بتتولد، مهما تكون مبتورة. والظلم عمره ما عاش، والعدل جوه الصورة، والعدل جوه الصورة. حقا إن مصر ليست وطنا نعيش فيه، وإنما هي وطن يعيش فينا.